الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شردت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرتوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم، ولهم الذكر العليم والثناء الجليل، وأهبت عليهم ملائكة وكرمتهم بوحيك ورفدتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمته، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيهم رداء ووزيرا، وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن انتهيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كمن تجبته سيد من خلقته
وصفوة من اصطفيت وأفضل من اجتبيت وأكرم من اعتمدت قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوضعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وعرجت به إلى سمائك وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نصرته بالرعب وحففته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك ووعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن بوأته مبوأ صدق من أهله وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي من كنت فعلي مولاه اللهم وال من والاه وآد من آداه وانصر من نصره واخذل من خذله فقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى وأهله محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وزوجه ابنته
سيدة نساء العالمين فأهل له من مسجده ما حل له فسد الأبواب إلا بابا ثم أودعه علمه وحكمته فقال أنا مدينة العلم وعلي بابا فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي وبصيري ووارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالت لحمي ودمي وأنت غدا على الهوض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة وهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يهدو هدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأويل ولا تأخذه في الله لومة لائم قد وتر فيه صناديد العرب وقتل أبطالهم ونابش ذؤبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن فأضبت على أدابته فأكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاستين والمؤرقين فلما قضى نحبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مصرة على مقته مجتمعة على قطيعة رحمه وإقصاء ولده إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبي من سبي وأغسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين فسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم
فعلى الأتائب من أهل بيت محمد وعليهم صلى الله عليهم وآلهم فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخ ويضج الضاجون ويأج العاجون أين الحسن أين الحسين أين الحسن أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله التي لا تخلو من العترة الهادية أين المؤد لقطع دابر الظلمة أين المنتظر لإقامة الأمت والعباج أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده أين محيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والإسيان والطغيان أين حاسد فروع الغي والشقاق أين تامس آثار الزيغ والأهواء أين قاطع حوائل الكذب والافتراء أين مبيد الأتات والمردم أين مستاسل أهل الإناد والتضليل والإلحاد أين مؤز أولياء ومذلون أين مؤز أين جامع الكلمة على التقوى أين باب الله الذي منه يؤتى أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفات وناشر راية الهدى أين مؤلف شمل الصلاح والرضا أين الطالب بذهول الأنبياء به مغفورا ودعاءنا به
مستجابا وجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وحوائجنا به مغفيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيما نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك اسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريان ربيا هنيئا صائغا لا ظمأ بعدا يا أرحم الراحمين. روز جمعه است، روز عید امام زمانه. دستتو بلند کن. یا ارحم یا ارحم. الان موقع استجابت دعاست. همه با هم اما یجیب المضطر اذا دعا الاکرمین یا ابن البدور المنیرة یا ابن السرج المضیئة یا ابن الشهب الثاقبة یا ابن الانجم الزاهرة یا ابن السبل الواضحة یا ابن الأعلام اللائحة یا ابن العلوم الكاملة یا ابن السنن المشهورة یا ابن المعالم المأثورة یا ابن المعجزات الموجودة یا ابن الدلائل المشهودة یا ابن الصراط المستقيم یا ابن النبأ العظيم یا ابن من هو في الكتاب لدى الله علي حكيم یا ابن الآيات والبينات یا ابن الدلائل الظاهرات یا ابن البراهين الواضحات الباهرات یا ابن الحجج البالغات یا ابن النعم السابقات یا ابن طه والمحكمات یا ابن ياسين والذاريات یا ابن الطور والعاديات یا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واغترابا من العلي الأعلى ليت شعري أين استقرت بك النوام بل أي أرض تقلك أو ثراب أبرضوا أو غيرها أم ذي تبار عزيز علي أن أرى الخلق بلا تراب ولا أسمع لك حسيسا ولا نجوى عزيز علي أن تؤيت بك دوني البلوى ولا ينالك مني ضجيجا ولا شكوى بنفسي من مغيب لم يخلو منا بنفسي من نازل ما نزلنا بنفسي أمنية شائقي يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرى فحنى بنفسي من أقيد عز لا يصاب بنفسي من أثيل مجد لا يجار
بنفسي أنت من تلاد نعم لا تضار، بنفسي أنت من نسيف شرف لا يصاب. إلى متى أحار فيك يا مولاي، وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجوى. عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى، عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورى، عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى. هل من معين فأطيل معه الأبيل والبكاء، هل من جزوء فأساعد جزأه إذا خلاب. هل قضيت عين فساعدتها عيني على الغضب. هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى، هل يتصل يومنا منك بعدة فنحظى. متى نرد منائلك الربية فنرضى، متى ننتفع من عذب مائك فقد طال الصدى. متى نغاديك ونرابطك فنقر أينا، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى. أترانا نهف بك فأنت تؤم الملا، وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت أعداءك هوانا وإقاما، وأبرت الأتاة وجهدت الأهل، وقطعت دابر المتكبرين، واجتثثت أصول الظالمين. ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، وإليك أستعدي فإنك الأدوى. وأنت رب الآخرة والدنيا، فأغث يا غياث المستغيثين، فأغث. عبيدك المبتلى وأره سيده يا شديد القوى، وأزل عنه به الأسى والجوى، وبرد غليله يا من على العرش استوى، ومن إليه الرجعى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك، خلقته لنا اسمة وملاذا، وأقمته لنا قواما ومآذا، وجعلته للمؤمنين منا إماما، فبلغه منا تحية وسلاما، وزدنا بذلك يا رب إكراما، واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما، وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا، حتى تردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك.
اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من اصطفيت من آبائهم بررا وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليهم صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها اللهم وأقم به الحق وأذهب به الباطل وأدل به أولياءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينهم وصلتان تؤدي إلى مرافقة سلفهم واجعلنا ممن يأخذ بأجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وحوائجنا به مقضيا وأقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك أسقنا من حوض جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريان ربيا هنيئا صائغا لا ظمأ أبدا يا أرحم الراحمين. روز جمعه است، روز عید امام زمانه، دستتو بلند کن یا ارحم یا ارحم. الان موقع استجابت دعاست، همه با هم اما یجیب المضطر اذا دعا